بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير.
بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير.
بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير
بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله على كل شيء قدير.
بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله إن الله على كل شيء قدير